الهوته الهوته مولاي، الشقق اللي فيهم الدعم ديال 7 ديال المليون. بالي قبل اللي سالي كملوا la vidéo من الاول حتى الاخر باش تشوفوا جميع التفاصيل وتسمعوا جميع المواصفات ديال هاد الشقة. السلام عليكم متابعينا الاوفياء، مرحبا بكم في فيديو جديد. كيف عودناكم دائما كاين الجديد تحت الطلب ديالكم، جبنا لكم immeuble الاخوان وسط الدار البيضاء سيدي مومن. قبل ما نبداو la vidéo ما تنساوش تابوناو في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد، و les likes الاخوان، وخليو لنا les commentaires الراي ديالكم في هاد الشقة، ونبداو على بركة الله. هاد l'immeuble الاخوان فيه troisième étage. بالنسبة لل métrage الاخوان كيبدا من 57 مترو حتى ل 73 مترو. جوج جيران اللي كيتواجدوا في l'étage الاخوان وعاد السفليه. هاد l'immeuble كيتواجد في اقامه اكدال سيدي مومن الدار البيضاء. بالنسبة la vidéo الاخوان كيف كتشوفوا في الاصلاحات كلشي كيبان لكم. اللي مهتم يتواصل معنا مرحبا بالجميع. وبالنسبة للثمن فهو 59 مليون وكيتوفروا على 7 ديال المليون ديال الدعم. اذا هاد الشقق راه جداد، اذا مدعومين ب7 ديال المليون. كيف كتلاحظوا في la vidéo الاصلاحات الاخوان، ال potager، la cuisine راه هي هذه. اذا جميع les détails الاخوان كتشاهدوهم في هاد la vidéo. الى وصلت حتى لهنا ما تنساش تشترك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلك كل جديد. باش نذكروكم هاد الشقة كتواجد في وسط الدار البيضاء، إقامة أكدال سيدي مومن قرب الترام. الثمن فهو 59 مليون وكيتوفروا على 7 ديال المليون ديال الدعم. بالنسبة لل métrage فكيبدا من 57 مترو حتى ل 73 مترو، جوج ديال الجيران في l'étage. ما نطولوش عليكم الاخوان، نخليكم تشاهدوا la vidéo من الاول حتى الاخر. ما تنساوش تدعمونا ب les likes الاخوان وب les commentaires، جزاكم الله خيرا.